استني عندك، هنا مفيش سكيب، هنا في اعلان مندولين. اتفرجي وقدريني شويه. يا ساتر. ولا استنى يلا. يعني من اول اليوم وانا متبهدل معاك تيجي في الفسحه وتنساني؟ ده انت عملت شنطتك عارضه وانا جواها، وطبعا هتفتكرني اخر اليوم، بس هيكون خلاص فات الاوان. ترجع بقى تعيط وتقول ساحت يا ماما، اتفعزت يا ماما، عايز واحدة تانية يا ماما. ملزوم ايه بقى من الاول؟ لعلمك بقى نرمين بتاع التانية تالت جايبة صباعين عشانك انت وهي، يا رب تاكلهم لوحدها يا رب، عشان انت مش بتقدر. كده باللي قال التقدير خسرنا كتير، بالعكس بقى التقدير هيخليك في نظر كبير وميكس سنس انك تقدرني. مندولين قدرها.